مرجله والدين. مساك الله بالخير. سمعنا بالخبر اللي صار عليك والحمد لله على السلامة وما ترى باس. قدموني الشباب والله ولا بطير منهم من ثقتك. كفو يا ابو ربيع. اني خنجر تخدم لها السيوف. الحمد لله على سلامتك يا شيخ والبسك الله ثياب الصحة والعافية ومد الله في عمرك ولا ردك الأرض للعمر. وهذا شيء بسيط وواجب نقدمه لك. إن كان قليل فيكمله الرفقة الطيبة بيننا وبينك وإن كان كثير فأنت الكثير في حقك قليل مهما كثر. سلامتك. مرحبا أنتم سعدي وسعدي. الله يحييكم الله يحييكم ويحيي ما جبتوا. والله لولا الحلف اللي دار بيني وبينك اليوم والمحبة اللي خبرها في قلبي لك وربعك اللي معك كلهم. أنتم كل رجال منكم يشهد الله أنه يمثل قبيلته مكانة وأدبا وخلقا وسديد وبيض الله وجيهكم. مرحبا ثم مرحبا. عطيتكم جزلة وكلامك على ما يقولون ثمين وعطيتكم سمينة ثم يقول الله يحييكم ولو قبلتنا العطية ويا مرحبا ثم مرحبا ثم مرحبا. سلمت يا شيخ سلمت. رحمت واجد وبارك فيك يا شيخ. الله العظيم أحبها اليوم وأنتم عاد مثابة عيالي وإخواني. الله يسعدك يا شيخ وبارك فيك. أنا ماني بحب المدح اللي لا يليق، لكن الرجال يشهدون أن الممدوح يمدح. في رجال مادح عمره قابل تمدحه الرجال ويسري قبله المدح ويجي عقبه المدح وأنت واحد من هؤلاء ولا هنا الحاضرين. ومثل ما تفضل طال عمرك والله إن كل اللي حاضرين عيالنا وإخواننا. شرفنا بسمو الأمير الله يطول بعمره. الله يحفظك. والله شرف لنا اليوم في مجلس الرجال وبوجودك ومن معك. الله يطول الله يسلمك. أنت رجال محبوب ورجال أول مرة أقابلك لكن طيب وعرفت إيش السر. السر من أبوك وجدك. الله يحفظك. أيوة ويجملنا معكم وإن شاء الله ونكون إن شاء الله قد هالحمل. الله أنت جدك سلطان بن عبد العزيز سلطان الخير. الله يسكنه فسيح جناته. الله يطول لي عمرك. مشاهدة غالية من شخص غالي. الله يسعد بالوجه. شكرا يا حبيبي. كسرة عود تايلندي تعتبر نادرة جدا ومن أكبر الكسرات الموجودة في مصانع البراند الإماراتي دخون الإماراتية. بالإضافة هذا سلمك الله أكبر كريستال لدهن العود المعتر. يستاهلها الشيخ بدر. يا جعل هذا عنا وعن الشباب كلهم مقدمة من دخون الإماراتية. أنا الحقيقة سعيد بكم اليوم والله أنكم عندي أطيب من هالعود كله ومتابعينكم عندي أزكى من هالعود كله لكنه زاد غله عندي لأنه منكم لأنه من دخون أيضا كثر الله خيرهم. تسلم. نشكر الشركة الحقيقة الفريدة. أنا ماني بسوي دعاية لكن يحق للجهة التي نحترمها ونحترم طيبها وتحترم الحقيقة عملائها أنها تشكر. أنا سعيد وأشكركم والله إني ما ودي بالهدية أنها جت لكن ما دام وصلت فكثر الله خيركم. إذا بتسمع شيء يندال جبين الحر عن الرسول صلى الله عليه وسلم أنا أنصحك بس تفتح اليوتيوب وتكتب الشيخ والدكتور بدر المشاري. أعظم قصة قلتها عن الرسول صلى الله عليه وسلم يا شيخ وسمعتها عن الرسول صلى الله عليه وسلم بما أنك متخصص في السيرة. يقول عبد الرحمن بن عوف كان الرسول جالس معنا وراح شمال المسجد النبوي. في شمال المسجد فيه مسجد الآن يسمونه مسجد الشكر أو مسجد السجدة الآن يسمى مسجد أبو ذر معروف. يقول فدخل ثم سجد. يقول يوم سجد طار قلبي خفت عليه وظننت أنه مات. يقول طول ما قام فجيت أتفقد النبي صلى الله عليه وسلم. يقول ما تفقدته قال من الرجل؟ قلت عبد الرحمن بن عوف. قال وش عندك؟ قال رأيتك أطلت السجد فخفت عليك. قال لا والله نزل علي جبريل وقال إن الله يقول من صلى عليك من أمتك صلى الله عليه ومن سلم عليك سلم الله عليه. ثم قال فسجدت لله شكرا عشان يبغى لنا الخير عليه الصلاة والسلام. نفس عبد الرحمن بن عوف يقول مرة نمشي مع بعض أنا والنبي صلى الله عليه وسلم. يقول تخيل تمشي في رجال فجأة سجد في الأرض. يقول فلما سجد قلت ما أدهاك يا رسول الله ما الذي أصابك يا رسول الله؟ قال جاءني جبريل وقال من صلى عليك من أمتك صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10 فسجدت لله شكرا. الحين المفروض اللي يسجد شكرا حنا ولا هو من حبه لنا سجد لله شكرا. مرة جلس يبكي بكاء حار وقال الله لجبريل يا جبريل اذهب إلى محمد وقل ما الذي يبكيك؟ يقول فنزل جبريل قال يا محمد يسألك ربك وهو أعلم ما الذي يبكيك؟ قال إني خشيت على أمتي أنا خايف عليهم. يا حبيبي يا رسول الله.
صل على محمد. يقول فقال له الله قل له يا جبريل إن الله لن يسوءك في أمتك. يقول فتسرر وجهه ضحك يحبنا والله إنه حبيبنا وذرة الدنيا كلها صلى الله عليه وسلم. الشيخ والدكتور بدر بن نادر المشاري أنا أزعم أن الله يحبه ولا نزكي على الله أحد، لأن الله رزقه بعلم عظيم وهو حفظ سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم من الميلاد حتى آخر يوم في حياته. يا حظك بهالعلم يا شيخ، والله أنا نغبط كلنا يا شيخ. الله يجعلها صادقة خالصة. وش أعظم أبيات سمعتها ثناء في الرسول صلى الله عليه وسلم؟ كل ما تذكرتها القصة اللي جاءت في بالي الأبيات لما قال معاذ كنت رديف النبي على حمار، رسول الهدى يركب على حمار عليه الصلاة والسلام، وقال تعال اركب معي، يقول فركبت مع مستحي، يقول فعثر الحمار عثر فسقط النبي وسقط، يقول قمت أنا مستحي والرسول يبتسم، يعني بيخفف عليه. ثم مرة ثانية وعثر وسقطنا ونفس الشيء إلى ثالث مرة. فأنا استحضر الأبيات ضحكت لك الأيام يا عالم الهدى واستبشرت بقدومك الأعوام، اضحك لأنك جئت بشرى للورى في راحتيك السلم والإسلام. يوم جلس النبي صلى الله عليه وسلم بالغار اختلف العلماء في صحة القصة اللي هو أنها عششت الحمامة ونسجت العنكبوت خيوطها، وجت قريش تبحث عنه 100 فارس يدورونه، ومن حكمة الله أنه يرقى عليه الصلاة والسلام هذا الجبل الطويل. بالمناسبة أنا رقيته 5 ساعات ونص، ما شاء الله 5 ساعات ونص، ورقاها النبي صلى الله عليه وسلم فوق. ويوم ترى يوم رقينا الجبل ترى يمين يسار تحت فيه غيران ثانية بس ما وقف فيها. ليش؟ يبغى يفعل السبب إلى آخر درجة. سبحان الله. ويوم رقى فوق وصلوا عنده. ليش؟ يبغى يقول له رب العالمين لولا حفظي لما حفظت. ولا شافوه. ظنوا الحمامة وظنوا العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تحمي عناية الله أغنت من مضاعفة من الدروع أو عار من الأطم عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم عليه. أكرمك الله يا أبو نادر وكثر الله خيرك وجاد الله عليك. أنا اللي بقول أكرمك الله. أولا بيض الله وجهك، أقبلت وأقبل ربعك معك بعطية طيبة وزامن اللي يجمل وقعود طال عمرك بركب عليه الجوج والعنود. الله يخليهم لك يا رب. وبخليهم يدعون لك بس تراهم خطوبات عشان بس ما يجي لا خطيب يقول فكثر الله خيرك. أنا ما قبلت الحقيقة هدية من أحد جاني، ما هو بقصور فيهم من بعض الفضلاء والمحبين كبار وصغار، الله يجمل حالك وحالهم. لكن أنت يا غازي شامة بالنسبة لقلبي مختلفة أنت وربعك. احنا إذا قلنا غازي ترى يشمل الربع اللي معك كله. أكيد أكيد. الله يكثر خيرك ويغنيك. وأنا بطلب من متابعينك إذا سمعوا هالسنابة أنهم يدعون لك هذه الليلة وغيرها. الله يجزاك خير يا شيخ. ويخصونك بدعوة. أما أنا فأقول أسأل الله الذي وسعت على إخوانك أن يوسع عليك. اللهم. واللي تسببت لهم بالخير أن الله يعطيك حتى يرضيك، بل يعطيك حتى يدهشك. آمين. شوف يا أبو ربيع، أنا تراني أعرف عنك شيء كثير أنت ما قلته لي، والله أنك ما قلته لي لكن أنا أعرفه. وقفاتك الطيبة مع محبينك وهم يستاهلون، وكل واحد منهم الحقيقة يمثل قبيلة، وأنا والله أني حبيتهم كلهم. تسلم يا شيخ. وهذه الأبواب التي أنت فتحتها أبشرك أنها فتحت من هنا، لكن ترى محطتها الجنة. الله كريم. الله أبشر إن شاء الله بالخير. ثم ببشرك ببشارة ثانية تراها تبي ترفعك وتزودك في الدنيا والآخرة. 3 يا هنيك ويا حظك بدعوات أمهات ودعوات زوجات ودعوات أبناء في المستقبل، لأنك فتحت الأبواب لآباء وأبناء لهم، فكان من كان باب رزق لإخوانه الله أعطاه الرزق كله. هذا توفيق وهبة يهبها الله لمن يشاء. يقول عثمان بن عفان هذا قميص ألبسني الله ربي من الحمق أن أنزعه.